امين، ظهر لي فرطوا فوزك اليوم كان في المتناول. الفوز اليوم كان في المتناول. بسم الله الرحمن الرحيم. bon، ماهوش فوز في المتناول، لعبنا contre très très bonne équipe تاع المونستير. C'était un bon test لينا حنايا، surtout مونستير عندها style de jeu presque كيما l'adversaire تاعنا الجاي. خويا رسخ مع ال presse، خلينا نشرح المشكله.